أهلا وسهلا بكم. في الفيديوهات الماضية لاحظت أثناء شرحي لبعض الألعاب بأني أستخدم مصطلحات قد لا تكون مألوفة للجميع. بالتالي جت في بالي فكرة أنه نعمل فقرة أسبوعية نقوم من خلالها بتبسيط هذه المصطلحات الإنجليزية للمتابعين حتى يتسنى لهم فهم الحلقات. في كل حلقة سنقوم بشرح 4 كلمات جديدة متعلقة بهواية البورد جيم. فأهلا وسهلا بكم في أول حلقة من مدرسة البورد جيم. الكلمة الأولى هي worker placement، وهي ميكانيكية معينة في كثير من الألعاب. worker placement تعني أنك تقوم بوضع شخصيتك على موقع معين للانتفاع منه، وفي معظم الألعاب فإنه لا يمكن لشخصيتين أن يتشاركان نفس الموقع. يعني إذا اخترت أنت موقع معين قبل باقي اللاعبين فإنه تنتفع أنت فقط من ذلك الموقع، يعني من سبق لبق مثل ما يقول العمانيين، أي أن اللاعب رقم 1 له الأفضلية دائما. ولكن مع تتابع الأدوار واختلاف أهداف اللاعبين عن بعضهم فإن هذا النموذج من الألعاب يعطي فرصا متكافئة لجميع اللاعبين، وأحيانا ستضطر لاختيار مواقع معينة ليس للانتفاع منها ولكن لتخريب فرصة خصمك للانتفاع منها. أسلوب الوركر بليسمنت ميكانيكية مستخدمة في كثير من الألعاب، ولعل أشهرها Lords of Waterdeep, The Harbor وستون Age. Solitaire أو سولو جيمز تستخدم للألعاب التي يمكن أن يلعبها شخص واحد بمفرده. أمثلة على ذلك لعبة أونيريم، The Sword of Mine، وأيضا لعبة سوليتير الكلاسيكية. ومصطلح سوليتير يستخدم في العادة لألعاب الورق الفردية. كثير من الألعاب تدعم فكرة لعبة السولو، حتى وإن كانت الألعاب هذه في الأصل مصممة للعب الجماعي. P&P هو اختصار ل Print and Play، أي اطبع والعب، وهذه الألعاب في العادة لا تكون متوفرة بنسخ ملموسة، بل هي مجموعة من الأوراق يتم طباعتها وتركيبها بنفسك. هناك المئات بل الآلاف من ألعاب البرنت أند بلاي، وانتشرت كثيرا هذه الفكرة في الفترة الحالية بسبب الحجر المنزلي، حيث أن الشباب لا يحتاجون إلى الخروج وطلب هذه الألعاب، بل يمكن فقط تحميلها وطباعتها من أجهزتهم. ويجب أن ننوه أن معظم ألعاب برنت أند بلاي مجانية، وشخصيا لا أعرف أي لعبة برنت أند بلاي مدفوعة الثمن. ديكستريتي ترجمتها باللغة العربية تعني المهارة أو خفة اليد، وهذه فئة نادرة جدا من الألعاب. هذه الألعاب لا تتطلب منك التخطيط أو اتخاذ قرارات ذكية، هي في العادة تعتمد فقط على خفة يدك، مثل لعبة الجنجا. من الأمثلة المعروفة على ألعاب الديكستريتي هي الميبل سيركس، اللي تعتمد على وضع القطع فوق بعضها البعض وأن توازنها بطريقة صحيحة بحيث أنه لا تسقط. وأيضا عندك لعبة آي سكول، عندك لعبة نينجا أكاديمي وهي لعبة ديكستريتي قوية جدا، وجنجا تعتبر أيضا من ألعاب الديكستريتي، وغير هذا الكثير. أتمنى أنكم استفدتوا من درس اليوم. إذا عندكم أي ملاحظات أو أسئلة تفضلوا في الكومنت سيكشن. لا تنسوا زر السبسكرايب، وشكرا جزيلا لكم على المتابعة. إلى اللقاء.